Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo de la fiscalité des entreprises ou l'impôt sur les sociétés. اليوم غادي نشوفوا آخر point اللي كاينه في هذا لو chapitre هذا ومن بعد غادي نشوفوا les exercices bien sûr باش نفهموا الياس اكثر. دونك ديجا شفنا لو champ d'application ديال الياس، شفنا كيفاش كنحسبوا لا باز imposable اللي هي الريزولتا فيسكال، من بعد شفنا liquidation de l'impôt ودابا غادي نشوفوا البايمون de l'IS. Donc, je vais voir le paiement et régularisation de l'impôt sur les sociétés. Je vais en premier lieu les acomptes provisionnels ou je vais la régularisation de l'IS. Donc, le paiement et régularisation de l'IS, l'impôt sur les sociétés donne lieu au titre de l'exercice en cours au versement par la société de 4 acomptes provisionnels dont chacun est égal à 25% du montant de l'impôt dû au titre de dernier exercice clos. يعني الياس كيفاش كيتخلص كنخلصوه على 4 ديال لي زاكونط، يعني ما كنخلصوش العام كامل، كنخلصو امبو واحد. هذاك لامبو كيتقسم على 4 داكوغ، كل 3 موا كنخلصو لو كار ديال هذاك الياس. Les acomptes provisionnels, ces acomptes sont versés spontanément par la société avant l'expiration des 3e, 6e, 9e et 12e mois, suivant la date de d'ouverture de l'exercice comptable en cours. Donc, les acomptes كنخلصوهم في شهر ثالث، شهر سادس، تاسع والآخر ديال العام. Donc, le premier acompte تيكون قبل من le 31 mars, ou le deuxième تيكون avant le 36 juin, ou le troisième acompte تيكون قبل من le 39 ou le quatrième تيكون avant le 31 12. كيفاش كنحسبوا هادوك les acomptes? Les acomptes provisionnels sont calculés sur la base de l'impôt dû au titre du dernier exercice clos appelé exercice de référence. Chaque acompte représente 25% de l'impôt dû de l'exercice de référence. Donc كيفاش كنحسبوا l'impôt او كيفاش كنحسبوا هاد لي زاكونط بروفيزيونيل؟ كناخذوا لامبو ديال العام اللي فات تنسميو العام اللي فات ليكزارسيس دو ريفيرونس، دونك بحال المرجعي داكوغ، وشاك اكونت كيساوي هي الربع ديال لامبو ديال العام اللي فات داكوغ، وكما قلنا كيتخلصوا قبل من لا فان ديال 3e 6e 9e et 12e mois. D'accord? Donc la compte est égale l'IS dû ديال العام اللي فات fois 25%. باش كنقسموا هذاك الياس ديال العام على 4، كل امبو كيتخلص في تريمستر، fin ديال تريمستر. Donc نشوفوا exemple pour bien comprendre. Sachant que l'IS dû au titre de l'exercice 2018 pour l'entreprise Florida est de 40 000 dirhams. Déterminer le montant des acomptes provisionnels et leur date de paiement pour l'exercice 2019. Donc باش نحسبوا الياس ديال 2019 كنتبازاو على الياس ديال العام اللي فات اللي هو 2018. دونك هنا عندنا 40000، كناخذوا 40000 كنضربوها في 25% ولو مونطون اللي تعطانا كنخلصوه قبل من لا فان ديال 3e 6e 9e 12e mois de l'exercice en cours. Donc c'est très facile. Donc, puisque l'exercice 2018 est un exercice déficitaire, donc le montant de l'impôt dû est égal au montant de la cotisation minimale de l'exercice. Donc, et pour vous dire que l'exercice اللي كنهضروا عليه هو ديال l'entreprise Florida شفناه، d'accord? C'est pour ça حنا عارفين بأن l'exercice 2018 خرج لنا déficitaire، وبالتالي غادي نخدموا على الكوتيزاسيون مينيمال اللي هي 40000 درهم. عطاوها لكم اصلا الا ما كناش عارفين او لا ما كنتوش بادين ليكزارسيس. دونك الياس دو ديال 2018 كان هو الكوتيزاسيون مينيمال كان هو 40000. دونك الياس او لا لي زاكونت ديال 2019 غيكون هو الياس دو ديال 2018 فوا 25% اللي غادي تعطينا 10000. دونك لي دات ليميت دو بايمون ديال هاد لي زاكونت، لو بروميير غيكون avant le 31 3 2019 ou le deuxième 10 000 avant le 36 2019, troisième la même chose avant le 39 et le quatrième avant le 31 12. Donc j'espère qu'on va faire. Donc régularisation de l'IS. Après la détermination de l'IS dû, on procède à des régularisations. Il y a deux cas
à distinguer. Soit le premier cas تيكون l'IS du كبر من les sommes des acomptes, soit تيكون l'IS du صغر من les acomptes, من les sommes ديال les acomptes. Donc لحقاش حنا اصلا كنخلصوا l'IS en basant على l'IS ديال العام اللي فات. دونك ممكن حنا فاش نكملوا العام ونحسبوا l'IS نلقاو l'IS ديال هذا العام كبر من داكشي اللي خلصنا ولا نلقاو صغر من داكشي اللي خلصنا. دونك او كان كبر دونك خاصني نخلص الدوله اكثر من داكشي اللي خلصتها، يعني غتبقى تسالني. دونك هذاك الشيء اللي كتسالوا ليا خاصني نخلصو في العام الجاي في الاخر ديال لو 31 مارس، يعني مع البروميي اكونت ديال العام الجاي. دونك جو ريبيت، سوا فاش كنحسبوا لياس ديال ايفيكتيفمون ديال هذا العام، وحنا تنكونوا هذا العام وخلصنا اصلا في الاخر ديال شهر 3 شهر 6 9 12 تنكونوا حنا العام خدامين فيه وحنا تنخلصوا فيه في الاخر ديال العام تنحسبوا لياس. سوا هذاك لياس اللي ايفيكتيفمون عندنا غنلقاو اننا خلصنا اكثر منه ولا غنلقاو خلصنا اقل منه. الا خلصنا قل من داكشي اللي خاصنا نخلصو دونك الدوله كتسالني هذيك لا ديفيرونس اللي هي لياس دو موا لي سوم دي اكونت غادي نخلصها ليها مع لو بروميي اكونت ديال العام الجاي. داكوغ. وإلا لقينا الفرق العكس، إلا لقينا بأننا هذاك لياس اللي خاصنا إفكتيفمون نخلصوه خلصنا حنا كتار منه، يعني حنا في هذه الحالة اللي كنتسالو الدولة وحنا ديما عارفين الدولة ما غاديش تعطيني لا ديفيرونس، بالتالي كتقول لك سير حتى العام الجاي وهذاك الشيء اللي كتسالو ليا وقطعوه. داكوغ. دونك اشنو غادي نديرو؟ لا ميم شوز، يعني العام الجاي فاش غادي نبدا نخلص انا دوك لي زاكونط غنقص منهم هذاك الشيء اللي كنتسال انا للدوله. الا كنت هذاك الشيء اللي كنتسال للدوله اكثر من لو بروميي اكونط اللي خاصني نخلص غنقصو من لو دوزيام، وإلا كان مازال ليا نقصو من الثروازيام، ولا كان مازال ليا نقصو من الكاتريام، وإلا كان مازال ليا غنقصو من لي زاكونط ديال العام الجاي. فوالا هادشي اللي كتقولنا هاد لا remarque. Si les 4 acomptes n'ont pas pu absorber cet excédent, le reliquat sera imputé sur les acomptes provisionnels dus au titre des exercices suivants et éventuellement sur l'impôt dû au titre des 10 exercices. D'accord? Donc, on trouve un exemple. Procéder à la régularisation de l'IS pour l'exercice 2019 de l'entreprise Florida. Donc, on a l'IS de l'entreprise Florida pour l'exercice 2019 هو 63 600 dirhams. Donc les acomptes provisionnels ديال 2019 كانوا لينا الى عقلتو هما 40000. غير دابا شفناهم كيفاش حسبناهم بليس ديال 2018 كان هو 40000 سكي في شاك اكونت كنا كنخلصو 10000. Donc, puisque l'IS dû est supérieur à la somme des acomptes provisionnels, l'entreprise doit verser le reliquat. كيفاش كنحسبوا الروليكا هو l'IS dû يعني l'IS ديال هاد العام هو la somme des acomptes اللي خلصنا هاد العام. Donc l'IS قلنا عندنا هو 63600 و les acomptes اللي خلصنا هاد العام كانوا المجموع ديالهم 40000. Donc غيبقى ليا واحد لا ديفيرونس ديال 23600 كتسالها ليا الدوله. Donc l'entreprise doit verser avant le 31/3/2020 زاد لي واحد هنا avant 2020 le premier acompte qui est égal à donc avant le 31/3 ديال العام الجاي خاصنا نخلصوا le premier acompte زائد هاد لا ديت اللي عندي envers l'état. Donc le premier acompte ديال 2020 كان هو l'IS dû ديال 2019 هو 63600. donc صافي شديتوها بان الياس ديال هاد العام تيكون هو الياس ديال العام اللي فات. داكوغ فوا 25% لحقاش كنبقاو نخلصو دون مانيير تريمستريال. دونك الياس لي زاكونت ديال 2020 هو الياس ديال 2019 هو 63600 فوا 25% عطاتنا 15900. دونك غادي نزيد عليها هاد الروليكا اللي كتسالي الدوله، يعني في لو 31/3 غادي نخلص لا صوم ديال 23600. داكوغ هاد الروليكا اللي كتسالي الدوله زائد لو بروميي اكونت اللي هو 15900. دونك غادي نخلص ليها 39500. وإلا كان العكس يعني انا اللي كنتسال للدوله ياك دونك
كنقص دونك مثلا خرجت لي 15900 ونقول مثلا انا كنتسال للدوله واحد 10000 غادي نخلص ليها غير 5900 داكوغ. اما الا كنت نتسنى واحد لا سوم اللي هي كبيره مقارنه مع لي زاكونت اللي عندي غنبقى مثلا نقصهم من لاكونت الاول والثاني والثالث والرابع والعام الجاي داكوغ حتى نسالي هذاك الشيء اللي كنتسال للدوله. دونك جيسبر يكون واضح لو بايمون ديال لياس الي تري فاسيل. جوست كان تنتبازاو على لياس ديال العام اللي فات كنضربوه 25% كنخلصوه شاك فان تريمستر. ويلا كان عندي لياس دو ريالمون اللي خاص يكون في داك ليكزارسيس اون كور كبر راه كنخلص لا ديفيرونس ولا كنقل راه كنخلص كنتسالها لا ديفيرونس. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, اللي غادي يكون على les exercices de l'IS. Au revoir.